مرحبا، بتابع الجزء الثاني من مرض سعال الدم أو النفس الدموي. بنحكي عن التشخيص. أول شيء لازم نتأكد إنه هو الدم اللي عم بيطلع هو من جهاز التنفس. طبعا مثل ما قلنا هو بيكون لونه أحمر أو وردي وبيكون فيه معه هواء أو مخاط. هاي الشغلة مهمة. إنه هذا من جهاز التنفس، سعال الدم. تاني نوع اللي هو من الطرق التنفسية العلوية، يعني من الأنف والحنجرة ومن الحلق ومن الأسنان من اللثة. هذا بنتأكد بفحص المنطقة، يعني إذا في شيء سبب للنزف، أو إنه نتأكد إنه ما في شيء جهاز تنفسي سليم كله تحت تنفس الرئتين والقصبات سليمة، معناتها هو وفي شيء من الطرق العلوية معناتها السبب من فوق. والنوع الثالث بنفرق هو الجاي من القسم العلوي من جهاز الهضم، يعني من المري والمعدة. هذا بنسميه إقياء دموي، وبيكون عادة لونه أحمر غامق داكي، أحمر داني، أو بيعطي مثل طحن القهوة. بيكون إذا يكون صار له فترة وما كميته كبيرة، ويكون فيه معه قليل من الطعام. هذا بشخص إنه هذا من نزف جاي من المعدة يعني. ايمت الواحد بيراجع الطبيب؟ لما اذا كان سعال الدم طول اكثر من اسبوع، او بصير اسوأ، يعني كل ما عم بزيد او عم بيروح وبيجي، ما عم بتوقف يعني، او عم بترافق مع اعراض تانية مثل الم الصدر، نقص الوزن، ضيق النفس، حراره، تعرق ليلي، معناتها لازم يراجع الطبيب حتى يعمل الاختبارات والاستقصاءات. طبعا بروح عند الطبيب، اول شيء بيفحصه، بياخذ قصه سريريه شو الشكوى اللي عم بصير منها، عم بيشكي منها المريض، وبعدين بيفحص المريض بشكل جيد، جهاز التنفس والباقي الانف والحنجره الى اخره. بيطلب اشعه للصدر، بنشوف اذا بالاشعه اذا في شيء كتله، في احتقان، في توسع بالقصبات، وبياكد هالشيء. بنعمل تصوير طبقي محوري بياكد اذا في اصابه بالرئه باغلب الحالات يعني. بعد هالشيء لازم يعمل واحد تنظير قصبات مشان نشوف اذا في سبب ومكان نزف، اذا ممكن ياخذ كمان اذا في شيء ورم او كتله، ياخذ خزعه ويأكد التشخيص. وبعمل تحليل دم، نشوف اذا في عنده فقر دم، شوف اذا في التهابات، شوف في صفيحات دمويه المسؤوله عن تخثر ناقصه يعني. بتوجه للتشخيص. بنعمل اختبارات تخثر اذا في شيء سيوله زياده في الدم يعني بتبين معنا. وتحاليل تانية، تحاليل كيماويه، السكر، الكبد، الكليه، هذول كلها اسباب ممكن تسبب نزف يعني. تحليل بول كمان ممكن نعمل تحليل بول، لأنه في إصابات مشتركة مثل هذا المرض الجود باستر بين الرئة والكليات يعني. ومشوف الأكسجين في الدم إذا ناقص، إذا في حالة التهاب قصبات مزمن أو ضيق رئوي انسدادي مزمن، بكون في عندنا أكسجين ناقص وغاز الكربون مرتفع يعني. هاي بالنسبة للتشخيص. بالنسبة للعلاج، طبعا العلاج حسب السبب وحسب كمية النزف. السبب إذا كان نفس الدم أو سعال الدم مو جسيم وغير مهدد للحياة، بنعالج السبب. مثلا إذا في التهابات جرثومية فيروسية، بنعطي مضادات حيوية، بنعطي مهدئات سعال، ممكن نعطي أدوية حبوب تساعد على التخثر مثل دواء ترانكسيميك أسيد اسمه يعني. إذا في أسباب مثلا أمراض تانية، علاج السل، نعالج السل. إذا في عنا أورام مثلا، ورم أو سرطان، يا جراحة أو أشعة أو كيماوي. أسباب التهابية، أسباب مناعية، نعطي كورتيزون مثلا. نوقف التدخين في حالات التهاب القصبات المزمن. إذا عم بياخذ مميعات دم وصار في ميوعة زيادة، سيولة زيادة، نعطيه مميعات دم يعني، نوقف مميعات دم أو نخفف الكمية. أما بالنسبة لنفس الدم الجسيم أو المهدد للحياة، طبعا هذا بده مستشفى ونحط العناية مشددة ونعمل له، نحطه على جهاز تنفس تنبيب، ونعمل تنظير قصبات، نشوف مين مكان نزف، ونحاول نوقف النزف، النزف الشديد يعني. ممكن نحقن محلول ماء مثلج، أو ونحقن مواد مقبضة للأوعية مثل الأدرينالين أو الفازوبريسين اسمه. نعطي أدوية مثل ما ذكرنا الترانكسيميك أسيد مساعد على التخثر عن طريق الإبر يعني. ممكن ندخل بالون، مثل بالون، ننفخ بالون، نضغط على المنطقة، هاي بتساعد على التخثر.
أو نعمل علاج بالليزر. وفي حالات مثلا بالتوسع القصبات ممكن نعمل قسطرة ونعمل تخسير، نشوف مكان النزف، الشريان اللي عم بنزف منه، ونخسره ونعمله تخسير بالمخسرات الكهربائية، ونسكر مكان النزف ووقف النزف. يعني هاي بالحالات شغلات توسعات قصبات المزمنة. وأخيرا بالأخير أحيانا ممكن نلجأ للجراحة إذا في حال ما عم بوقف الدم وكمية كبيرة، يعني نضطر نستأصل قسم الرئة والرئة كلها، يعني إذا كان نفس الدم شديد يعني. وطبعا إذا في ننقل دم إذا في فقر دم، ونعطي حبوب يعني حديد أو فيتامينات إذا كان فقر الدم شديد يعني. هاي بالنسبة للتشخيص والعلاج. إن شاء الله يكون الموضوع مفيد واستفدت منه. يا ريت تعمل مشاركة وعمل متابعة، وشكرا لكم.